شوف خويا ارواح، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي 31 جونفي كملناه بفضل الله تعالى. قد الساعة 12 ونص. خوتي التوفيق من ربي، حنايا كنا سبه برك. بسم الله ما شاء الله، اسطول، وكاين اللي داو تاعهم في الليل في البرد هذا، بصح بسم الله ما شاء الله. نعتلم خويا لازم. شكرا لكل واحد دار فينا الثقه، بالبركة اليكم، ان شاء الله تكسبوا، زيدوا تكسبوا. هاي نعطيكم exemple برك، اروح معايا ليه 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 ليه، اروح اروح، بسم الله ما شاء الله، اروح معايا تشوف هذه خوتي، هذه قداس قامت بالجمركه بكل شيء؟ 335، 300، 355، استغفر الله. هذه auto، بسم الله، ثاني مجموله ما شاء الله، عقلية classe. كاين واحد من هذو عنده الزهر ما توزنوش عليه، يعني ما شاء الله. قداه جاتو الجمركه؟ قداه كلش خرج له 97 مليون، ما شاء الله، full option، ها full option. الاخرين قداه خرجت لهم؟ بين 105 107، الله اعلم، كيما هكا، ما كان لا 120. ياسي خرجوا فيه. توفيق من ربي، يا ماشي اجتهاد، حنا نديروا لي علينا، بصح شكرا ربي سبحانه، وما التوفيق الا بالله. وهنايا يموتوا الحاقدين بكل، بسم الله ما شاء الله. واللي ما جابش غير يجيب. اللي ما جابش معانا تفرط فيه من الاخر. مازال ما تفرط. اللي ما جابش معانا تفرط فيه. لازم يجيب. لازم يجيب. بيع ال ferraille وروح جيب جديد. مرحبا بكم.